أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه سبيلا إما شاكرا وإما كفورا إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا إن الأبرار يشربوا من كأس كان مزاجها كافورا أين يشربون بها عباد الله يفجرونها تفجيرا يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما واسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوم عبوسا قمطريرا فذاقهم الله شر ذلك اليوم ولاقهم نظرة وسرورا وجزاؤهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانيات عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا ويطاف عليهم آنيات من فضة وأكواب كانت كبارير من فضة قدرها تقديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجيرا عينا فيها تسمى سلسبيلا ويطوف عليهم بلدان لدون إذ حسبتهم لؤلؤا منصورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما ملكا كبيرا عليهم ثياب سندوس خضر واستبرق حلوا أساور من فضة وساقهم ربهم شرابا طهورا إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا إننا نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم نسيما أو كفورا واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما
قليلا نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا إن الله كان عليما حكيما يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما.